auscultation of the heart على الابيكس بنسمع حاجه من ثلاثه: mitral stenosis، mitral regurg، double mitral، او التريكاسبيد بنسمع تريكاسبيد ريجيرج، على الفيرست اورتيك اريا بسمع اورتيك ستينوزس، ولو كونجينيتال ساعتها اسمع الابيكس ايجكشن كليك، او على الفيرست اورتيك اريا ممكن اسمع دبل اورتيك. على السكند اورتيك اريا بسمع اورتيك ريجيرج، او برضو دبل اورتيك. على البلمونري اريا بسمع بالمونري هايبرتنشن، او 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 على الليفت باراسترنال اريا بسمع في اس دي، او ميتاليك كليك اوف mitral valve او aortic valve replacement. mitral valve replacement، aortic valve replacement، طبعا كل ميرمر من دول او كل اسكالتاتري فايندنج من دول ممكن تبروباجيت على بقيه الارياز، فلو لقيت على اي اريا غير المتوقع عليها يبقى قد يكون بروباجيشن. ما تعلقش الا لما تخلص لفه على كل الارياز. This concludes cardiac auscultation.